ماذا دار بينك وبين كاساس من حوار اثناء حفل رياضي امام الجميع؟ طبعا اكيد تحياتنا للكابتن كاساس، انسان محترم متواضع بشكل يعني كبير جدا. تكلم معايا ويعني هو قبل لا اتكلم شلون صار اللقاء؟ انت واقف واجى لو التقيته هيك؟ لا، هو كان موجود بالحفل. اي. وانا توجت يعني قدامه. زين. فبعد ما انتهى الحفل انا يعني جاي اخرج من المسرح، لقيت انه دا يتكلمون معاه، ومن شافني يعني وقفت، يعني سلمت عليه، انه انا راح سلمت عليه لانه انا فايت منه، مو صحيح انه طبعا. فسلمت عليه وتكلم معاي، قال لي انه انت من افضل اللاعبين وانت لاعب مهم وانت مكانك ان شاء الله موجود بالمنتخب الوطني، لكن اكو امور لازم يعني تعملها داخل الملعب. زين. انه نقاط لازم تشتغل عليها في سبيل تتواجد بالقائمه. هذا اللي دار بيني وبينه. اللي هن شنو نفس اللي حكاها المؤمن؟ تقريبا صحيح. ممتاز. هنا الفكر متقارب. متقارب الفكر بالضبط. بين مؤمن سليمان وكاساس. بالضبط. بتقييمهم لبسام. بالضبط. هيك شيء؟ صحيح. زين. بشكل عام اشتغلت على هذا الشيء اولا؟ اكيد طبعا. زين، تشعر انه وجودك بالمنتخب الوطني قريب؟ عندك شعور كلاعب؟ هو بهذا الكلام اعطاني حافز، خلاني اشتغل، خلاني المدرب يعرفني، مشخص وضع. هو لو ما يعني لو ما متكلم معاك معناها ما يعرف، بس بنتكلم معاك متابعك ويعرفك شخصيا ويعرف امكانيتك، والدليل اعطاك النقاط اللي انت لازم تشتغل عليها. صحيح. بالمناسبة حتى صار اكو لقاء بينه وبين تحسين الياسر، يمكن هم حكوا بخصوص. صحيح، نفس الموضوع تكلم. هم قال له بسام اي، قال له انه انا اتابعه وموجود، هو دائما يعني يحضر المباريات، كثير يحضر المباريات. انت تعرف في كل دعوه اسمك ما موجود، هو الجمهور يقول وين بسام وين بسام. صحيح، الجمهور يطالب بي دائما يعني. قلت لك هي الناس تعرف مستوى بسام شاكر. زين. تشوف اغلب الجمهور يعني يطالب بسام شاكر يتواجد. كتوقع شخصي او تحدي، شوف شو تريد تسميه سميه، بوجود كاساس مدربا للمنتخب الوطني سيكون بسام شاكر لاعب للمنتخب الوطني؟ ان شاء الله تحدي من خلال هذا الموسم اللي القادم، انه ان شاء الله راح تكون لاعب منتخب وطني ان شاء الله. ممتاز. على ضوء المستوى، يعني قلت لك هو المستوى اللي يحدد انه تتواجد او ما تتواجد. وعندك هيك شعور انه راح تكون بالمنتخب ان شاء الله. ان شاء الله. على طاري المنتخب، شنو رايك باداء امام الهند في بطوله تايلاند؟ والله الى الان ادائهم مقبول. مقبول. تعرف ولو هي يعني البطولة تحضيرية. صحيح. يعني انت ما تقدر تقيس على المنتخب من خلال هذه البطولات، اعتبار وديه، تنافس ما بها تنافس يعني قوي. صحيح. لكن انت تقدر يعني تقيمه من خلال بطوله اسيا التصفيات ان شاء الله.